سلام زخبركمن فتواتن بيسبنس channel كمي تخونو لمون كم تلمود فلي بزولو زعباتات مسئكم اللهم مكلخال سراويت إثيوبيا عب لعل سراويت تجراي TDFن عب لعل حايلتات فانو أمحران حيال دبداب درون يكايد مهلايو حجون التفليت اللهم ودب هزباوي ويان حارنت تجراي حوحات تجراي ناب حدقا زئتو سبسبا لوم عنتي مجمرة علاوي غيران لا مرارحة سراويت تجراي أزستي TDF عبتي سبسبا كم زي ترخبو تفليت الله مباركس كبراتن فتواتن اتخاتاتلتنا قدمي نابزو منايزوم زعباتات زرزر مسقاري كم تلمود زي channel نخعبي زبلي دما ناخرت الخبصح لايك شير كومنت بعبي دما سبسكرايب بمقبار جمر ويخم مكلخال سراويت هاجر إثيوبيا حجون عبلعيل حيلتات فانام حران عبلعيل TDF سراويت تجراين دبداب درون كم زي قارصه تفليت الله قدمي خلتا سلسته معالتتات عب كبابي جنبار سقطة عبرجلة نيراو زبها البوتا بستخفته حيال وجه نتخطاتالي خلتا معالتي مسنحو ذكريو توساخون كابز تفلالي بوتاتات زنبرات أرمتات تجراي مالتون أرمي عسران شدشان أرمن عسران أربعتن أرمن عسران كلتن حجز تبهيلو نجنبار سقطة كم تسقعان عب جنبار سقطة دما حيال زبها الوجه كم زقت أمن تفليتيو كابزي بمبقاس حيلتات أمحراتات فانون حيلي سراويت تجراي TDFن بمخان نمكل خال سراويت عب زقبر وزنبر وصعصع وجه مكل خال سراويت هاجر إثيوبيا علني بزولهم أزوارات نايدق أزوار بمتقام بفلاي دما دوران تتقيمو عب بركت زبلو سراويتات تجراين سراويت أمحرا فانون بركت زبل مسوات مقصلتن كاقات كم زكالة إنها تنقر إتفليت زلو تمالي علت 13 ميازيا 2018 عام تمرات دحر ساعات ترغاغعيو تخصي زبحال يلن تباهيلو تسفا تغيرلو زنبره جنبار سقطا زقنه وج كان بحدش دما لو معنتي علت 14 ميازيا 2018 عام تمرات اغا وغحتا بمجمار ناستات 7 ساعات زاكل حيال وج ناتخايد كمزو على تفليطلو بتمساسالون اب كبابي فيناروا ابرغله يچلان سامرن ناي مقرراص مبرهاتن نيتوركن ياغاط مهلايو تفليطيو ازي نيتورك زي قدم حجي منم عينت ناي مقرراص كم زي نبره زتنغرن تخون مبرهات جن ححاليفون يقارص كم زي نبره زيادة مستوج ذات حاجز نجر ولا قا أيهال ومبر كمزي ناي حجي زلات تجن أين برتن بتمساسالون مبرهاتي انت خيدا نيتوركون زت أفول كونتات تفتيريو مبرهاتي اندهالوتون نيتورك يتفعله بفلاي أبزن خلته سالسته زت أقصون بوتاتات زاقيدون كاب TDF سراويت تجراي مسواتي زقات أمام بركة زبالو انت خنو اتم قسلنياتاتون ناب حكمنا قلتفهم نكيبوصحو زقبر زلو مقول بمخنيات الندادي عابي كيسارة ياقات منالو تباهيللو ودب هزباوي ويانا حارنت تجراي حوحات نا تجراي عب حدقا زئتو سبسبا مجمارة تفليطلو ازي سبسبا زي انتاي عمل كيتيو نزبل دم هزبي زي مرصو منغست يلقا هزبي زي مرصو منغست دما ناب ومبر يديب زبل مريح قال زلون تخون نايزي تحستو فلي زبلغن ود ورده كاب سلطانو وريدو كالي سب كشمو اب اقامم مهلاوم زغلص يتباهيللو كاب زتفلاليا زوباتاتن وراراتاتن تجراي زتاكبو كادرتات لو معنتي على 14 ميازيا 2018 عام تمرت سبسبا مجمارم تفليطلو عبز حج ساعات عب مقاله ان تخايده زركب زلو سبسبا دما بتعمي مسكفن كبيد زبحال حادقه دما ابلع تجراي كبصحي خالي تباهيلو جمتات تباهيو ولو بفلاي نبرتي كتماتات مقاله زخونو حزبتات عب كتما مقاله بتدغاغامي كمز عينت سبسبا ككايد دحر مصنحو نتخاتاتالي 3-4 معالتات ابلع حزبي زفطر زلو تراريتي بفرراح مالتون اتي حزبزي قاسينو كينبر حجي تسبسبو مالو حجي خمزي كخونيو سلازي دما كله علو زبحال نغرات انداوسخا بفلاي دما نهر عداغا كوسخ امغبار عابي اجام زلو ايو ان تبهال ايوم ابتي اخيبا كلهم امرارحا مالتون كادرتات حوحات زترخبو انتخونو زاغيد جنرال تادس ورده كام زي ترخب دما تفليطلو جنرال تادس ورده بخالي ملكو دما فلي اب زبل بوتا اب كالي ناي ግለሰብ አዳራሽ
خامس زخونو أكلات يزتيم هلايو تفليت الله قلنا قني انت يسرح له نزبل دما نتي سوم زقر وزلو شرحي مفشلي زخون حسابات يا منش هلاون مخجر يقبر مهلاو دما تفليت الله እቲ ስብሰባ እዚ ናብ ሓደጋ ከእቱ ይኽእል ተባሂሉ ዓብዪ ግምት ዝተባሃወ ስብሰባ እንትኸውን ብፍላይ ከዓ እቲ ዋና ቀንዲ ምኽንያት እዩ ተባሂሉ ተጠቂሱ ዘሎ ኣመራርሓ ሰራዊት ትግራይ ኣዘዝቲ TDF ብዘይ ምርኻቦም እዩ እዚ ድማ ኣለው ዝተባሃሉ ናይ ሕወሓት ካድረታት ጥራሕ ዘጠቃለለ ስብሰባ ንሰራዊት ትግራይ ዘይሓወስ ስብሰባ እንታይ ዓይነት ስብሰባ ክኸውን ይኽእል ንዝብል ድማ ብጣዕሚ ክብደት ክህልዎ ገይርዎ እዩ ኣመራርሓ ሰራዊት ትግራይ ኣመራርሓ ኣዘዝቲ TDF ንምንታይ ዘይተረኸቡ ኣብዚ ስብሰባ እዚ ስብሰባ እዚ ንሕወሓት ካድረታት ጥራሕ ዝምጥን እምበር ንሰራዊት ዝምጥን ኣይኮነን ከም ዝተባሃሉ ድማ ምንጭታትና ይሕብሩ ብዘይ ሰራዊት ትግራይ ናበይ እትብል ትግራይ ክትህሉ ከም ትኽእል እውን ንቐጻሊ እንሪኦ ዝኸውን ነገር ግን ከምዚ ክብሉ ኣመራርሓ ሰራዊት ትግራይ ተዛሪቦም ምህላዮም ተፈሊጥለዩ ቀድሚ ሕጂ ኮነ ተባሂሉ ሻዕብያ ኣብ ትግራይ ዝበፅሖ ግፍዒ የለን ተባሂሉ እዩ ብወኪሎም ከይዳነ ኣመነ ቢሎም መዋሎም ተፈሊጡ እዩ ብተወሳኺ እውን አልሸባብ ኣጎድናሎ ዝበለ ሰብ እዩ ይኾን ዳኣምበር ኣሕዋትኻ ጸሊኻ ካሊእ ሰብ እትፈትወሉ መንገዲ እንታይ ዓይነት ኣረኣያ እንተሃለወ እዩ ንዝብል ግን ሰራዊት ኣመራርሓ ትግራይ ከምዚ ክብሉ ተዛሪቦም ኣለው ቀድም ክብል ድሕሪ ዝምዋሉ ከይዳነ ኣመነ ከም ዝተኣሰረ ተፈሊጡ እዩ ይኹን ዳኣምበር እቲ ዝኣሰሮ ድማ ገዚያዊ መንግስቲ ትግራይ ከም ዝኾነስ ሰራዊት ትግራይ ምዃኑ ተፈሊጡ ኣሎ ሰራዊት ትግራይ ንምንታይ ከም ዝኣሰሮ እውን ግልጽ እዩ እቲ እውን ቅድሚ ሕጂ ዝበሎ ነገራት እዩ ብተመሳሳሊ እውን ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ኣንሕና ዘይንጽውዐሉ ስብሰባ እንታይ ዓይነት ስብሰባ ክኸውን ይኽእል ስለዚ ድማ ትማሊ ኮነ ለማዓንቲ ዋላውን ጽባሕ ሰራዊት ሻዕብያ ንትግራይ ነፃ ከውፅኦ ይኽእልን ሰራዊት ኣምሓራ ፋኖ ንትግራይ ሰላም ከውፅኦ ይኽእልን ሰራዊት ኢትዮጵያ ንትግራይ ሰላም ከውፅኦ ይኽእልን ሰራዊት ኦሮሞ ንትግራይ ሰላም ክባ ይኽእልን ሰራዊት አልሸባብ ንትግራይ ሰላም ክባ ይኽእልን ሰላም ዝህባ ድማ ሰራዊት ትግራይ ጥራሕ እዩ ስለዚ ሰራዊት ትግራይ ዕንቁ ቢልየን ዓይኑ ዝኾነ ንህዝቢ ትግራይ ንምንታይ እናተገለፈ ይግደፈ ኣሎ ብዝበለጸ ድማ ሰራዊት ትግራይ ገዲፍካ ናበይ ዝበሃል ጉዕዞ ከሎ ህዝቢ ናበይ እንተይሉ እዩ ሰራዊት ትግራይ ናበይ ክብል ከም ዝኽእል ዝፍለጥ እዩ ይኹን ዳኣምበር በይኖም ኣመራርሓ ናብ ዘብልዎ ነገር የለን ተባሂሉ እዩ ብፍላይ ሰራዊት ትግራይ እቶም ኣመራርሓ ብጣዕሚ ከም ዝተቆጥዑን ካብ ሰራዊት ትግራይ ትእዛዝ ወጻኢ ናብ ዝኸደ ሰብ እንተሎ ከነርኢና ከም ዝወል ድማ ተነጊሮም ኣለው ባርከስ ኮብራትን ፍትዋትን ተኸታተልና ንሎሚ ዝሓዝኩልኩም ዛዕባታት እዞም ክትሰምዑም ጽናሕኩም ይመስሉ ነይሮም ክሳብ መወዳእታ ሓቢርኩም ንምጽናሕኩም እንዳመስገንኩ ቀድሚ ምውጻእኩም ግን ከምቲ ልሙድ ቻናል ንኸዓቢ እዚ ቪድዮ ድማ ናብ ካልኦት ንኽበጽሕ ላይክ ሼር ኮመንት ብዓቢ ድማ ሳብስክራይብ ከይገበርኩም ከይትወጽኢኹም